Comme مرحبا بكم معايا زلفنا من مرة. aujourd'hui je vous ai ramené les crêpes اللي الولاد كامل يحبوهم surtout ولادنا يموتوا عليهم. دونك اليوم في الدار ندير معاهم دي crêpes. pour ces crêpes là واش نصحكم bien sûr c'est une recette connue plus c'est une recette très facile. هنا عندي 200 غرام de farine, عندي 3 œufs تاع البيضات 3 ملالين, عندي une bonne cuillère à soupe de sucre مع une pincée de sel, عندي هنا une bonne cuillère à soupe تاني تاع la vanille درتهم بودر, عندي 50 غرام دو بور ولا لا مارغارين دوبتها, وعندي 300 مليلتر تاع الحليب. هنا الحليب الا خصني نزيد سي با غراف, والحليب بيان سور يكون تياد. نجيب ان بول. هنايا واش ندير, اللي خافت يكونوا عندها لي كرومو تستعمل لو باتور الكتريك. هنا نستعمل انا الفوي مانيوال. دونك واش ندير هنايا, نحط لي 200 غرام تاعي دو فارين, ندير بيان سور ان بتيت كونتيتي, نكسر البيض, بسم الله. الخدمه لازم تكون بالخف باش ما يشكلوناش هذيك الحبيبات داخل. نحرك مليح, نخلط مليح. هنايا je fais les crêpes avec mon fils, راني ندير لي crêpes مع ولدي, c'est pour leur faire plaisir كي ما يقراوش. oui c'est tu peux mélanger un petit peu. donc هنايا درت لا فارين تاعي مع لي زو, نزيد ندير لا فاني, نزيد ندير لا بانسي سيل, نزيد ندير هنايا لا cuillère à soupe de sucre, نخلط كل شيء. هنايا جو كومونس ا ميتر الحليب تاعي. هاتو بوستو نبدا نخلط بالخف. جو بونس هنايا درت 300 مليلتر, نزيد شويه معليش. جو كومونس ا ميلونجي بالخف. اللي خافت دير خير لو باتور الكتريك, سي بلو فاسيل. نزيد نخلط. لازم تخلطي مليح, لازم تخلطيه هكذا مليح. Là tu peux mélanger un petit peu. نعرفوا بلي لي زونفون يحبوا بزاف لي كريب, il faut les faire participer. كي ديري هكذا une recette pour les enfants, خليهم كي ما يقراوش. encore plus fort, mélange. allez c'est bon, très bien. donc نخلط مليح, نزيد الحليب تاعي. شوفي لا مخصوص نزيد الحليب. الحليب هنايا تري امبورطون, ميم باش ما يشكلوش عندك لي كرومو لازم ديري الحليب يكون تياد, جامي ديري حليب يكون بارد, سي ديكونسيي. تقدري ديري لو زيست دورانج, انا ما نحبش دونك درت غير لا فاني. bien mélanger. هنايا جو بونس نزيد لها واحد 10 مليلتر جوسكا 15 مليلتر تاع الحليب, نسخن شويه تاع الحليب بموين كيلر. دونك هنايا نشوفوا مع الكويا, نبدا نشوف. شوفوا دونك لا سا سوفي. زدت لها 10 مليلتر تاع الحليب. فوالا واش ندير هنايا, كنت ذوبت 50 غرام دو بور, تقدري ديري 50 جوسكا 70 غرام دو بور ولا لا مارغارين, صوصي اللي يكون الكو تاعها شباب. نديرها على فان ونخلط. نخلط مليح. هنايا بيان سور pour faire des crêpes il faut vraiment avoir une crêpière. les crêpes لازم تكون عندكم une crêpière, même pas spécialement une crêpière. طاجين ما يلصقش, فريمون يكون ما يلصقش, ولا اون بوال هكذا تكون ما تلصقش. ليسونسيال يكون لو فون تاعها عريض. هنايا بوستو نشعل البازينيير تاعي. انا لا كريبيير تاعي ما تلصقش, دونك خليتها سبيسيالمون بور سا. دونك سي ما نديرلهاش البور, نخليها تسخن ونبدا نخدم لي كريب تاعي. هنايا نبدي. دونك هنايا شوفوا كيفاش جاتني لاباط, ماهي جاريه بزاف ماهي ثقيله تاني.
دونك نغمر المغرف تاعي سي كوم لا تكنيك تاع البغرير اللي درنا لكم سي باغي. نمشي كامل هنايا الا جاكم هكذا الفيد كيما انا سي با غاف عمري لازم تمتم عمري عاودي جوزيه كامل هكذا فوالا. والفو تاعك لازم تخليه ديما مويان باش ما يلكش تنقصيلو بزاف. نخليها طيب شويه. هنايا نقلب لا كريب تاعي بسم الله. وديما بور لا كريبيا الا حبيتو تحضروا عليها ديما ما تستعملوش حاجه تخبشها حاجه تاع الحديد ديروا حاجه تاع الحطب. سي بيون عندي هذه تاع بلاستيك باسكو ما عنديش تاع الحطب مي دو بريفيرونس تكون تاع الحطب. هذه سي لا بروميير سي بور سا طول شويه مي ابري سي بون. هاي ليك لا كريب تاعي نحيها بسم الله. نزيد وحده نعمر مليح المغرب باش بوغيفيتي ما نزيدش. نمشيها كامله هكذا بالعقل فوالا. شوفوا الفو تاعي كيفاش خليته هكذا. جبوز ما كريبيا ونخليها تبرد. دونك هنا كنت تشوفوا بلا تولي لي دوغي شويه من لي كوتي نزيد نخليها باسكو كي نحيها ديريكتومون هي ديجا خفيفه حتقطع لي. دونك نخليها طيب مليح من التحت باش نقلبها. هنايا نقلبوها بسم الله. دي فوا ندوروها باش تطيب لي كامل. هاي ليك لاكريب تاعي كي قلبتها. انا نحب نطيبهم شويه بزياده اللي ما تحبش طيبهم مليح ما طيبهمش طبعا. نزيد وحده تشوفوها. انا نكمل نطيبهم ونتلاقاو اين فوا كملتهم نشوفوا كيفاش نفرسيوهم. Maman, la casserole est chaude, même la crêpe. Dès que toute la crêpe est finie, elle va mettre du chocolat. كيما هنا كتشوفوا ولات لكم باش غنوريكم هنا باغ اكزومبل هذه ما طيبتهاش بزاف هاوليك القوام تاعك ما طيبيهاش بزاف مي نحب تخليها هكذا سي با غاف. هاي ليك كيما طيبيهاش بزاف كيفاش تجي تاني. انا ولادي يحبوها بشويه طيبين سي بور سا. نكمل معاكم لا ديرنيير اللي قعدت ليه. هو الطياب تاعها بزاف ساهل جوست لا بات كتشوفوا ما تخليوها تخمر. نعطيكم لا بات لا بلي فاسيل جوست نفرغ المغرف تاعي فوالا. دونك نقص شويه الفوق راح نفرغ كامل واش غالي. انا كملتهم سلا ديرنيير. نتلاقاو دون كيلكو سكوند باش نشوفوا كومون لي فارسي. دونك هم لي كريب تاعي شوفوا شحال جاو طريين. شوفوهم بسم الله جاو طريين وجاو رقاق وتوجديهم يعني تقدري 15 مينوت يوجدوا لك لي كريب يوجد لك الكوتي بور تي زونفون. دونك هنايا نجيب لو شوكولا نجيب لو سيكروسي. انت تقدري ديرهم افيك لا شونتيي ولا لا بانان ولا تقدري ديرهم ميم سالي ان شاء الله رايحين نديرهم ميم نديرو ميم ان شاء الله في لي فيديو الاخرين راح ندير لكم دي كريب سالي. اليوم راح ندير لكم غير الشوكولا والسكر. دونك شوفوا هنايا نجيب لا كريب تاعي ساهل. ندير هنا عندي شوكولا نوتيلا ولا ديري اللي عندك شويه برك هكذا. ديرها غير شويه ان بو بارتو. ابري سوا ديريها فورم سيغار سوا ديريها تريونغل كيما حبيتي. مشي لها غير شويه تخليها شويه تبرد سينو راح تقطع لك. ديرها هكذا يشوفيها هكذا. ندير وحده والسكر
cuillère. Maman, le chocolat et la farine. دونك ندير واحدة و sucre c'est très facile. ندير لها لو sucre et je la ferme aussi. هاي لك لا كريب تاعي. عندي مون فيس يحبها بالشوكولا مع شويه تاع السكر بيان سور انا ما نكثرلوش مي هما ياكلوها هكذا سينو يبا با لا مونجي. يحب يخلط لي دو على فوا تقدر ديرها ميم لا كونفيتور. دونك ما نديرلوش بزاف تاع الشوكولا نزيد ندير له غير شويه تاع السكر من الفوق ونغلقها. انا نكمل نعمرهم ونتلاقاو على فان نشوفوا كيفاش خرجونا ان شاء الله. هنايا درت اون بريزونطاسيون سامبل باسكو درتهم للدار دونك سي جوست بور مي زونفون. انت تقدري ديرهم لا شونتيي تقدري ديرهم لا فريز من الفوق ان شاء الله. راح ندير لكم اون فيديو كيفاش نديروها مليح. هنايا هاي لك انا البوت اليوم عطيت لكم لا باز ستادير لا فري بات تاع لي كريب وكيفاش ديروها تري فاسيل وتقدري توجديها بالخف. دونك هنايا هاي لك لا كريب تاعي نقسم لكم تشوفوها. جات ليسونسيال تجي رقيقه وخفيفه. نمسح غير يدي هنايا فوالا نحلها هايليك ما شاء الله سورتو لي زونفون بور لو غودي. ان شاء الله تكون خفيفه وظريفه عليكم وان شاء الله هاد لا روسيت تكون عجبتكم وجيستير ديروها. انا بقى غنقول لكم تلاقاو دون نوفيل فيديو ان شاء الله والسلام عليكم.